هاد الفيديو هذا اللي بارطاجاوه بزاف ديال الناس في السوشيال ميديا وكلشي ولا كيدوي عليه، ديال ديك البنت الاوكرانية اللي غدرها خونا في الطوبيس، وما كاينش شي واحد في السوشيال ميديا ما حزنش عليها. هاد البنت هذه سميتها ايرينا، عندها 23 سنة والاصول ديالها اوكرانيه. 2022 هربت من اوكرانيا على ود المشاكل اللي كانوا تما ديال الحرب باش تعيش في استقرار في ميريكان. كانت كتحلم بواحد الحياة احسن من الحياة اللي كانت كتعيشها تما، غير المشاكل والصداعات هي والعائلة ديالها بطبيعة الحال. ومشات وسكنت في واحد الولاية في ميريكان سميتها شارلوت، ولات خدامه في واحد المطعم ديال البيتزا باش توفر لراسها شوية ديال الفلوس باش تعيش. وفي النهار ديال 22 اكتوبر 2025 كانت خارجه من الخدمة ديالها بحال اي نهار، غاده بحال للدار. هاد ايرينا هادي منين طلعت في ال train جلسات وجبدات التليفون ديالو وبقات خدامه به على ما توصل للدار وعلى ما يوصل ال train للدار. ولكن اللي ما كانش عارفه هي ان داك خونا اللي جالس موراها هو واحد المجرم خطير، وهذاك النهار غيكون اخر نهار في الحياة ديالو. واحد اللقطة ناض هذا المجرم هذا وجبد داك الشيء اللي ماضي وضرب ايرينا ثلاثة ضربات، وحده كانت في العنق ديالها، وحده كانت في الصدر ديالها، وحده كانت في الكتف ديالها. هاد ايرينا مسكينه فاش ضرب خونا بداك الشيء تصدمات وتشوكات وما عرفاتش شنو دير، مع العلم ان داك الضربات راه كانوا خطيرين وضربات مميتين. ما دازت غير واحد دقيقة ولا جوج حتى كانت توفات هاد ايرينا. هاد المجرم هذا اللي دار لها هاد الشيء عنده ال CV عامر بالاجرام وعامر بالقضايا تما، عنده تقريبا اكثر من 14 قضية عند البوليس، وهاد القضايا اللي عنده كاملين بداك الشيء اللي ماضي عاوتاني. وهاد خونا هذا عارفينه البوليس بانه عنده مشاكل نفسية ومخلينه البوليس كيتمشى ما بين الناس عادي بحال حتى شي حاجة ما كاينه. normalement هاد خونا هذاك خصو يمشي للمصحه نفسية. منين دار داك الفعل اللي دار خرج كيجري من ال train على اساس باش يهرب، ولكن البوليس دغيا شدوه ما قدرش يفلت منه. هاد البنت هذه هربات من الحرب ديال اوكرانيا على اساس باش تعيش حياة مزيانه وتهنى من الصداع والمشاكل، ولكن شوف الزهر ديالها فين جابها. وفي التحقيق مع داك خونا تبين انه ما كيعرفها ما كتعرفو ولا عمرو شافها من قبل. ومنين داوه المحكمة بطبيعة الحال وجهوا له التهمة ديال التصفية العمد والنية باش يدير ديك الفعلة، وحكموا عليه بالاعدام. وهذا الشيء هذا بالامر ديال دونالد ترامب براسو رئيس الامريكان. نشوفكم في فيديو جاي.